انسان الشر، ردد يا انسان الشر، لن ينسانا الله، سيبقينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا، لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلى، فينسينا ما قاسينا، لن ينسانا الله. صباح النور الشيرات، كي راكم اخواتاتي؟ نتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. ان شاء الله كاع تكونوا ملاح مع هاد الحمان اللي رانا فيه. ربي يجيرنا ان شاء الله من النار ومن عذاب النار ان شاء الله. هيا شوفوا الفلايح، les feux d'artifice. المهم انا عندي شحال ما طليتش عليكم، لا برا مع الحمان والتربيه، على بالكم بلي نربي وكل واحد يعني des fois تكون الظروف اقوى منا. وبديت معكم هاد la vidéo، هاد la vidéo زعما درتها باش نولي. المهم بديتها معكم بواحد القهوة حليب هكا الله الله مع الصباح، malgré ولينا نشربوها ونتسايلوا، الله المستعان، بصح ما نستغناوش عليها. كما قلت لكم انا toujours نبغي نبدا نهاري هكا شغل نقعد مع روحي هكا شوية، ندير programme، نخطط شندير، ونقابل الكاس تاع القهوة تاعي ونقعد نطلع في الحسابات. وكيما تشوفوا toujours عندي الكاس تاع الماء دافي نشربه قبل ما نشرب القهوة تاعي، زعما باش نتحصلوا على بطن مسطحة. انا نشوف فيها غير تولي بالونه، ما تسطحت ما والو، بصح معليش، الواحد يتاخذ الاسباب والباقي على ربي سبحانه. وهنايا الشيرات كيما قلت لكم تشرب القهوة تاعي ونخمم. اليوم بانت لي ندير هكا طله خفيفة على هذاك الفريجيدار، نقية قبل ما ندير les achats تاعي. هي en même temps راني نقي فيه، en même temps راني نشوف الصوالح اللي خاصني، الخضرة اللي خاصني، نشوف حاجة اللي خسرت حاشاكم نقيسها، الحاجة اللي périmée تاني، والحاجة اللي كملت نكتبها في ورقة باش كي نروح ندير les courses تاعي راني نزيدها. وتاني بغيت نعرفكم على واحد bon ماشي غير انا اللي شريته، كاين كيما قال لك اليوتيوب راه معمر به، بصح انا بغيت نوري لكم يعني تجربه وكيفاش راني مستعملة. بصح قبل ما نروحوا لهاد ال nettoyage اللي باغي نديره، بغيت نوري لكم كيفاش نعتني ب la chaise haute تاع بنتي. هذه la chaise haute شوفوا كراها جديدة الله يبارك، هذه راهي عندها 6 ans من بنتي الاولى، من بنتي حكيمة الله يبارك، بنتي عندها 6 ans قعدت لي neuve. علاه toujours نفوت عليها. شوفوا الحاجة البيضاء jamais ولا ديروا لها l'eau de javel parce que تصفار لكم. donc وحنا علاه نديرو جافيل كي يكونوا عندنا des taches اللي ما ينقلعوش. par contre انايا نمسحها كل يوم باش ما نحتاجش ندير لها l'eau de javel باش ما تصفاليش. toujours نفوت عليها هكا حكه تاع اومو ها Isis normal تاع الاواني. و des fois ما نكذبش عليكم ندير حتى سائل الملابس، la lessive تاعي باش يطلق ريحه شابه. ايا ونحك كيما هكا، نحكه كاع partout. وهذاك اللي راكم تشوفوه بلاستيك هذاك يتقلع يديمونطا وندخله في la machine وننشره normal عادي. هذه قلت لكم انا ما نخليهش يتوسخ، c'est pour ça ما نغسلهش toujours، نمسحه toujours، نفوت عليه هكا بال Isis ومن بعد نفوت تاني بالشيفون هكا يكون مشمخ، ونعاود له بشيفون ناشف. وهذه هي toujours هكا في الليل، ولا كيما نديرش هاد la routine في الليل نديرها الصباح قبل ما تشرب بنتي حليبها ولا قبل ما تفطر. هي généralement الصباح تشرب ال biberon، بصح في الفطور نجيبها في la chaise تاعها باش تفطر. هذا هو البنات المنظم اللي شريته 80 mille، فيه 3 étages، راه partout. مع الاول 140 mille ومن بعد toujours الحياة كي تخرج جديدة نكونوا مخلوعين، يطلعوا لنا ال prix تاعها للسما ومن بعد تعاود تولي تنقص. كما راكم تشوفوا حالته راه حاله ندك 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 فيه. وتاني شريتها en gris و جاي assorti مع la machine. شوفوا الشيرات كي درته في هذاك le coin اللي راه باقي لي بين le vide plutôt اللي راه قاعد لي بين الحيط و la machine، مع انا شريته en gris جاني assorti، ميبانش كاع باللي راني دايرة كاش حاجة تما، تبان la machine كبيرة كاع هكاك. واني دايرة فيه la lessive، دايرة فيه الاومو، دايرة فيه الفليطوكس اعزكم الله، les sachets الزيادة اللي عندي، بزاف صوالح. وجاي كيما تشوفوا جاي ساهل باش تنقيوه، خفيف، فيه 4 دراريج من تحت باش يجيكم تجبدوه وتردوه chariot خفيف، ويرفد اللي راه رافده قلبي كما قالت لك وحده. l'essentiel مسحتها هايا تاني، toujours خل التنظيف مع الماء والإيزيس في قرعه بشيت وانتي راكي فريتيها. voilà احنا مسحته très très bien، ونزيد نروح نمسح البلاصة تاعه تاني، الكوينه تاعه. انايا كيما قلت لكم الشيرات جبت شوية، كل خطره ندير حاجة باش ما يتلايموش عليا صوالح. اليوم درت هذا المنظم، والمنظم تاع الخضرة دوك نوريه لكم، راني شريته par Insta، عندي واحد العامين من شريته، بس زعما ما شاء الله ما تصدالي ما والو. الا بغيتو نخلي لكم الصفحة تاع الرابط تاع الصفحة اللي شريته من عندهم نخليه لكم. شحال شريته؟ شريته 390 ولا مانيش ثابتة، المهم 300 وحاجه، parce que عندي واحد العامين ولا عام ونص ملي شريته. هاكم تشوفوا درت serviettes en papier، اخر papier mouchoir، السيلوفان، هذاك ال frottoir تاع الزداج هذا في ال étage التحتاني. ومن بعد من ال deuxième درت tout ce qui est sachets تما، sac poubelle، les sachets اللي ندير فيهم les courses يقعدوا لي باش ندير فيهم حاشاكم la poubelle كي تكون عندي شغل، كي نبغي نقي الخضرة ولا نديرها لتما، بعد نديرها في ال sachet الكبير. ها ال vinaigre، الفليطوكس، الغاز تاع الشاليمو. شوفوا presque لاملي كاع الخردة، ومن الفوق دايرة la lessive والقابسه تاع الاومو. هذا هو الشكل تاعه بعد ما نقيته. وانا حاشاكم مسحت هاد الكوينه هذه تاع اللي بينها وبين بين الحيط و la machine. هذوك حاشاكم هذوك النقاط الكحلين هذوك ماشي وسخ اعزكم الله، هذيك باش واحد كي ال graisse خرجت لي من كان حاط الزوج واحد الصوالح تما، واحد les pièces قبل ماشي منظم وما بغاش تروح. donc اللي عندها باش تفيدني، حكيت بالاومو حكيت بالمصلحة ما بغاش تروح. اللي بغات اللي عندها astuce تفيدني بيها. ومن بعد رجعت المنظم تاعي، وهنايا جيت ندير la machine تاعي دور en même temps نروح نقي معكم المنظم تاع الخضرة. شوفوا شيراتي، لا عجبكم les vidéos تاعي نقول لكم ما تنساوش تدعموني وديروا لي like و partage، ولا راكم باغيين نشارك معاكم وصفات، تدابير واحد اخرين، كيفاش نعتني بالبشره تاعي، كيفاش نعتني بالشعر تاعي، شهي ال cosmétique اللي نستعملها، المهم كيفاش نتعامل مع بناتي، و surtout les recettes والوصفات، خلوا لي في التعليقات تاعكم. وان شاء الله الفيديوهات الجاي، les vidéos الجايين غادي يكونوا متنوعين، غادي يكونوا variés. هنا قلت لكم الفريجيدير تاعي نروح toujours تاني نعاود ننصحكم ونقول لكم ما ديروش l'eau de javel. هنا راني دايرة juste الاومو ونروح نحكه ونعاود نفوت عليه بال torchon مشمخ ونعاود بال torchon ناشف، هكا ندير. وتاني انا ما نكذبش عليكم، بس شفت ام البنات هضرت على هذاك ال produit astuce، مازال ما جاتنيش الفرصة هكا نشريه. هذا ما كان chaque fois كي نعاود نروح نشريه ما نلقاش. donc ان شاء الله كي يكتب ربي نشريه غادي نستعمله ونعطيكم الراي تاعي. voilà هذه راني نهضر بزاف. هنا بعد ما كملت الفريجيدير تاعي وقلعت كاع هذوك les étagères وحكيتهم كلشي باش ما صورتش هادو صوالح تعرفوهم باش ما يجيش الفيديو طويل. هنايا رحت قلعت هذوك les étagères تاع les légumes اللي عندي. هادو les étagères انا هبلت عليهم، شفتهم عند هذاك باب ما فيها. من بعد كي رحت نشري عليه لقيتهم كملوا له. alors لقيت واحد la page في Alger، هيا كومونديت عليهم وجابوهم لي حتى الباب الدار، وراهم في عامين البنات غسلي وعاودي ما يتصداو ما خسروا لي ما تقشروا لي، الحمد لله يا رب. لا كيما قالك على حساب دراهمهم، فيهم 3 étages، فيهم 3 تاع. هاد les corbeilles هادو، وحده توم، وحده بصل، وحده بطاطا. انا généralement الكبيرة ندير فيها بطاطا، بصح هاد الخطرة كانت عندي البصله اكثر من البطاطا، alors قلبت، درت في البصل والبطاطا في البصله. Voilà، انا نحكهم غاية ونشللهم ونخليهم يسقطوا. ايوا كي يسقطوا غاية نشفهم بال papier ونفرش لهم papier من التحت ونستف الخضرة تاعي. كيما قلت لكم البنات، هنايا راني قريب نوصل لنهاية الفيديو، دوك نوري لكم هاي النتيجة مع التالي، وان شاء الله يكون الفيديو خفيف ظريف عليكم، وان شاء الله يعجبكم الفيديو. وما تنساوش تخلوا لي تعليقاتكم الشابة كيما نتوما وتكثروا les j'aime، ويوصل هذا الفيديو ل 500 مشاهده. غدوه ان شاء الله باذن الله نحط لكم وصفه، فيديو تاع وصفه شابه بزاف، اقتصاديه، ما فيهاش لحوم، ولادكم غادي يموتوا عليها، بواحد المكون الاطفال تاعنا كاع ما يبغوش ياكلوه. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، مشاهده طيبة والسلام. ما تنساوش تشوفوا النتيجة النهائية كي نقيت الفريجيدار تاعي وزدت في les étagères. هاي السلام عليكم.